ما زلنا نكتشف عجائب وغرائب حقيقية لم نعرف بها إلا منذ فترة قصيرة. ومن ضمن العجائب والغرائب الموجودة في العالم اخترنا لكم اليوم أحد الأشياء التي تدعو إلى الحزن والاشمئزاز، وهي طرق التعذيب. وقد انتشرت طرق التعذيب المختلفة عبر العصور، ولكن هناك دائما بعض الدمويين الذين كانوا يتفننون في ابتكار أبشع طرق التعذيب. ومن أبشع هذه الطرق الثور. تم تصميم تلك الطريقة في اليونان القديمة، حيث يتم تصميم ثور مجوف من النحاس مع عمل فتحة جانبية يتم من خلالها إدخال الشخص، ويتم وضع النار تحت الثور حتى تبدأ الضحية في الصراخ من ألم الحرارة بينما تموت ببطء. الشوكة. تتكون هذه الطريقة من قطعة معدنية في كلتا نهايتيها قضيبين من الحديد على شكل شوكة تعلق في رقبة الضحية، إحدى أطرافها في ذقن الضحية والطرف الآخر في صدره، وتظل معلقة في رقبته حتى إذا انخفضت رأسه فإنها تنغرس في حلقه وصدره. رشاش الرصاص. في هذه الطريقة يتم وضع الرصاص المنصهر أو الماء المغلي، ثم يتم إفراغ محتوياتها في أجزاء من جسد الضحية مثل العينين حتى الموت. المقصلة. تعتبر المقصلة واحدة من أشهر وسائل الإعدام عبر التاريخ، وكانوا يعتبرون أن تلك الوسيلة أقل إيلاما وأكثر إنسانية لأنها تتم في لحظة واحدة ولا يشعر المحكوم عليه بأي ألم. قاطع اللسان. في تلك الطريقة البشعة من وسائل التعذيب يتم استخدام هذا المقص في قطع لسان الضحية وتركه ينزف حتى الموت. الرف. في تلك الوسيلة البشعة كان يتم ربط الضحية داخل قطعة خشبية وربط أطرافها الأربعة في أطراف الصندوق، ثم سحب تلك الأطراف حتى تتمزق أطراف الضحية في مشهد بشع. نعش التعذيب. تلك الطريقة من التعذيب كانت معروفة في العصور الوسطى، حيث يتم وضع الضحية داخل قفص معدني ويترك ذلك القفص فوق شجرة أو جبل حتى تأتي الغربان لتتغذى عليه. الصلب. هذه الطريقة البشعة في التعذيب كانت تمارس في العصور القديمة وحتى وقتنا هذا في بعض البلدان، وقد تستغرق تلك الطريقة عدة أيام حتى تموت الضحية. الحوض. في تلك الطريقة الوحشية كان يتم معاقبة الشخص عن طريق جلوسه في الحوض الخشبي، ثم يقوم الجلاد بسكب الحليب والعسل على رأسه حتى يبدأ الذباب في التغذية من ذلك الحليب والعسل، ثم يقوم الذباب بالتبرز في الحوض الخشبي، وبعد بضعة أيام تبدأ اليرقات والديدان في التغذية من جسم الشخص المعذب حتى تنتهي حياته. الخازوق. في القرن الخامس عشر من رومانيا كان هناك أحد الملوك الذي يطلق عليه فلاد المخزوق، وكان يفضل إعدام ضحاياه عن طريق وضعهم على قضيب من الحديد ويتم ترك الضحية تنزلق على ذلك القضيب، وقد يستغرق الأمر 3 أيام حتى تموت الضحية بينما يستمتع بوجبته من الطعام. هذه كانت أبشع طرق التعذيب عبر التاريخ. أخبرنا في التعليقات ما هي أبشع طريقة بالنسبة لك، ولا تنسى الاشتراك في القناة لنستمر بنشر المزيد من هذه النوعية من الفيديوهات.